كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ كلشي بخير؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم الفيديو تمام الصحه والعافيه، واللي في قلبها ان شاء الله شي حاجه الله يحققها ليها، واللي مريض الله يشافيه، واللي مسافر الله يردو لبلادو ان شاء الله باذن الله. وكنقول دائما وابدا الله يعطي لكل شخص على قد النيه ديالو ان شاء الله. فيديو جديد ونهار جديد، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. واللي اول مره شافت قناتي، معك حسناء حبيبتي من قناه ساندي حسناء. الى عجبتك القناه ما تنسينيش من زر الاشتراك الاحمر او لا سبسكرايب و ابوني، اشتركي في القناه. وكذلك حبيبتي ما تنسينيش من واحد الجرس او السرسار باش اي فيديو لحتو توصلي به ان شاء الله. وكذلك بغيت نشكر كل وحده كدير ليا لايك، وكل وحده كدير ليا حتى داك ديسلايك. شكرا يا الحبيبه. لا على لايك لا على ديسلايك، شكرا. الاساسي هو انك حبيبتي كتفرجي فيا. شكرا لكم والف شكر. وشكرا على التعاليق الايجابيه اللي كنبغي نقول لكم انكم نتوما اللي خليتوني نعطي في هذه القناه، وانني نزيد بها ان شاء الله باذن الله القدام، بفضل تشجيعاتكم وبفضل لايك ديالكم وبفضل تعاليقكم والحب ديالكم اللي كتصيفطوا ليا لا في الانستغرام لا هنايا. والله البنات نبقى نشكر حتى نشكر وما غنوفيش بحق داكشي اللي كتخليوني نحس به. لا يحرمني محبه الناس، وكنتمنى من الله يعطيني البنات على قد نيتي يا رحمن يا رحيم. حيت فعلا البنات والله كنضرب تمار على هذه القناه وبغيت نوصل للبنات. غير النصيحه اللي غنقول لكم، اللي عندها شي حلم ولا عندها شي طموح ما تستسلميش. غير حبيبتي زيدي القدام وسهري ودمري وان شاء الله غادي توصلي حبيبتي. هنايا دزت بعد ما جمعت غرفه بنتي وغرفه النوم، دزت حبيباتي. صراحه وصلتني لا كوموند ديالي من اوريفلام. ما وريتكمش البنات لا كوموند ديال الناس اللي تقداو من عندي، وريتكم غير هاد البارفان اللي وصلتني اولا العطر. ما نعاودش لكم يا البنات، ريحته خلاص كتحمق. انا كنت البنات كيهضروا عليه وخديته، وصراحه واعر. خديت هذا العطر حتى هو لراجلي، حتى هو غزال. وبالنسبه للعطر الاخر البنات راني خديته غير ب9 دراهم، اللي مازال ما دخلتش الاوريفلام. اش كتسنى يا حبيبتي؟ راه فيها كادوات غزالين، فيها افاق، فيها الفلوس البنات. اللي بغات تخدم من دارها وتربح الفلوس من دارها مرحبا بك حبيبتي. ما غتخسري حتى شي حاجه. راني كنخلي لكم النمره في صندوق الوصف، كنهضر معكم انا شخصيا وكنفسر لكم على اوريفلام. اللي بغات تنضم مرحبا والف مرحبا. اوريفلام البنات راها واحد الفرصه العمل من المنزل، وفعلا البنات قسما بالله حتى فيها الربح وفيها الفلوس وفيها داكشي اللي كتسمعوا فعلا على اوريفلام كاين. اللي ما كانتش كتيق في حالي غير تيقي حبيبتي، حيت انا ما كنتش كنتيق وكنامن ان اوريفلام فعلا فيها الفلوس والحمد لله والشكر لله. اللي بغات تنضم مرحبا، ما فيها باس حبيبتي، واخا غير تسولي نجاوبك. لا انا للبنات اللي معايا، وديك الساعه اغلبيه البنات راني انا اللي كنجاوب. في الاول انا اللي كنجاوب وانا اللي كنشرح لكم باش تكون واحد المصداقيه، وانا اللي كنتحمل مسؤوليه هذا الشيء اللي كنقول. وكنبغي نقول اي وحده مشاركه معايا في اوريفلام ما فيها باس. الا كنتي كتشوفي الفيديو هضري لتحت وقولي كيفاش جاتك اوريفلام. كنتمنى حبيبتي تقولوا غير داكشي اللي كاين. كيف ما كتشوفوا حبيباتي، بعد ما جمعت وساليت ونظمت الدنيا، وبغيت غير نجاوب البنات اللي كيقولوا لي حسنه اش من بخور كديري. كندير البنات عود مود كناخذو ب 35 درهم، وراه كيدي ليا مده ريحته غزاله ان شاء الله. راه ما بقى ليا والو يتقادى ليا فاش غادي نبغي ناخذو اولا فاش غنمشي نشريه. غادي نديكم معايا ونوريكم منين كناخذ المبخرات ومنين كناخذ كلشي حبيباتي. حتى شي حاجه كنعاود ناكد ما ناسياها. راني كل حاجه البنات كتجيب وقتها، ما يمكنش انا غادا نمشي نصور شي حاجه وباقي ما جابش الجديد. البنات اللي كيقولوا لي حسنا باقي ما صورتيش لنا هنا وهنا وهنا، حتى شي حاجه البنات ما ناسياها. راكم عارفين دابا كاين واحد راك الركود خلاوها في الاقتصاد ديالنا. السلعه قليله، كلشي قليل، وبغيت ان شاء الله فاش نديكم
ن يعني نديكم على شي حاجة، نيت نصور لكم شي حاجة ماشي غير نصور وصافي. هنايا دزت البنات نوجد الغدا، راكم عارفين الأربعة، ودرت واحد الروز صراحة اللي كيعجب بنتي والزوج ديالي وكيجي ساهل ماهل. كيطيب البنات في واحد 20 دقيقة ما كاملاش. أول حاجة درت الروز العادي ماشي كلاصي، العادي اللي كنا كنديرو مع الحليب، وكندير معاه البنات الماء وكنحطو يتسلق حتى يشرب مزيان. تما حطيت البنات داك الروز ديالي كيتسلق مع شويه ديال المليحه. كتاخدوها البنات جوج البصلات، عندي كذلك جوج ديال الفلفلات، واحده خضراء واحده حمراء. كديروا معاهم واحد شويه ديال الزيت البلديه وكذلك شويه ديال الزيت الروميه، وكتخليوهما البنات يتشحروا مزيان مزيان. على هاد الطريقه ما كتضيفوا معاهم البنات حتى شي حاجه. بالنسبه لبنات الروز راني درت تقريبا تما واحد زلافه ونص ديال الروز، يعني اللي غتكفيني انا وبنتي وراجلي. نتوما البنات ديروا الروز اللي بغيتو، يعني الكميه اللي بغيتو ديال الروز. بالنسبه يعني السليق ديال الروز مثلا درتو زلافه ديال الروز كديروها البنات جوج ليف ديال الماء، اولا درتو كاس الروز كديروا جوج كيسان ديال الماء. يعني دائما الماء كيكون مضوبل على الروز باش يطيب يعني عبار، يجي ناشف، ما يجيناش البنات ميه وما يجي يعني ويطيب يعني في خطره. هادشي اللي كاين حبيباتي. بالنسبه للروز كنعاود ناكد البنات ديروا الروز اللي كيكون ماشي كلاصي ماشي بسمتي، ماشي الروز اللي كيكون ديال اللي كنديروا مع الحليب، هذاك هو اللي كيجي بنين. هنايا البنات خديت الصدر ديال الدجاج قطعته قطع صغيره، زدت عليه واحد الضريس ديال الثومه، غادي نزيد عليه واحد المعلقه ديال المطارد يا اما العادي يا اما التقليدي، غادي ندير واحد شويه ديال الحار اولا شويه ديال الهريسه على حسب الاختيار. يعني بغيتو حار كديروه، انا درت غير شي شويه، ما بغيتوش ما ديروش. كديروها البنات قزبر ومعدنوس، كتضيفوا شويه ديال السكينجبير، شويه ديال المليحه، شويه ديال البزار، التحميره، القزبر يابس. كنعاود كديروا سكينجبير، التحميره، الخرقوم البلدي، البزار، مليحه، القزبر يابس. صافي البنات كتحركوا داكشي مزيان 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 صافي. تضيفوا هاد القطع ديال الدجاج. عفوا البنات، بالنسبه اللي ما كانش غاسله الدجاج ديالها يعني دايره ليه غير الحامض والملح وداكشي، ضيفيه حتى واحد المعلقه ديال الخل. انا الصراحه البنات كنت غاسله بالخل داكشي علاش ما ضفتش الخل. هو الخل البنات كيخلي داك الدجاج كيطيب لينا دغيا وكيجي فتي. غادا نضيف بعد ما هبطات ليا داك الفلفله وكذلك داك البصله، غادا نضيف عليها هاد الدجاج، وغادا ناخذ هذاك سميتو الزليفه اللي انا درت فيها داك الدجاج، غادا نضيف عليها تقريبا ربع كاس ديال الماء. ضروري ديروا هاد العمليه صافي. وكذا نخويه على داك الدجاج وداك الشيء باش يطيب ليا. راه ما كنغطيها البنات ما حتى شي حاجه، راه سيغ بلاص كيطيب، ما تعطلتش فيه. راه تقريبا راجلي ديك 12 قسام خاصو يكون في الدار يلقى الغدا واجد. انا هنا البنات راه بديت فيه حتى لديك ال 12 قلتولوت ل 11 ونص. راكم عارفين الروز دغيا كيطيب، الدجاج والبصله وداكشي دغيا كيطيب. بعد ما البنات بانت ليا هبطات ليا داك البصله وداكشي والدجاج دخلوا شويه طياب، كتزيدوا الطماطم، يا اما هذيك اللي يعني سوليس، يا اما الطماطم اللي في المعلبه داك اللي كتكون شويه قاصحه صافي. وكتزيدوها البنات تخليوه حتى وكان كيعقاد. هنا خديت البنات المول. بالنسبه لطريقه التقديم
كتقدموها البنات كيف ما بغيتو وعلى الشكل اللي بغيتو. انا هنا حاولت صراحه ندير بطريقه شويه مختلفه، وحطيت صراحه غير لبنتي وراجلي. انا قلت حتى يجيني الجوع حيت ما فطرتش بكري، عاد باش غنحط ليا ان شاء الله درتها البنات في هذاك المول اللي فيه الفريفيرات، وغادا نحط عليه ديك الدجاج مع داك الفليفله وداك الشيء. عرفتوا يا البنات كيفاش كيجي واعر، كيجي واعر، وطريقه سهله سهله يمكن لكم ديروها في الغداء اولا في العشاء. راه كيجي بنين بنين يا البنات. هنايا كنت درت صراحه سلطه ما شاركتهاش معكم، درت شويه لافوكا، شويه الاناناس، الخس، الجبن، وكذلك الذره اولا المايس. ودرت عليها شويه ديال البافو من الفوق كيبغيها ليا صراحه راجلي، وتما زينت بواحد شويه ديال الربيع اولا الخوص. شوفوا نتوما باش يعني اللي بغات طريقه التقديم كيف ما بغيتي حبيبتي. غير انا البنات كنعاود ناكد، كنتمنى اي وحده تبغي تقدمي طابلتك حبيبتي تجبدي المعينات زوينين، تعرفي كيفاش تقدمي، راه العين كتاكل قبل الكرش. وهنايا بعد ما تغديت صراحه غسلت المعينات. راكم عارفين اليوم الاربعاء ضروري ما خاصنا نراجعوا هكا شويه مع وليداتنا كيعطيوها لي دوفوار وداكشي. جلست قلت غنراجع مع بنتي ونخليها ديك الساعه تلعب على خاطرها، تاخذ راحتها. هذا الشيء اللي كندير البنات، هذا هو البروغرام اغلبيه اللي كندير. يعني نهار الاربعاء ونهار تقريبا الجمعه حتى هي كنحاول ان فوا تجي مع داك الخمسة ونص ندير معاها لي دوفوار ديالها باش كتبقى الويكاند ديالها مرتاحه. هنايا بعد ما ساليت مع بنتي دزت نهضر لكم على لي برودوي اللي انا كنستعمل في غساله الاواني اولا لا فيسيل، بحكم بزاف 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 ديال البنات قالوا لي حسنا عافاكي شاركي معنا لي برودوي اللي انت كتستعملي في غساله الاواني. اول حاجه هذا حبيبتي، هذا البرودوي هذا الملمع كناخذو من مرجان البنات، ما غاليش، راه ارخص واحد في مرجان هو هذا. واعر البنات بالنكهه ديال الحامض يعني اولا ريحه الحامض ديال ماد ان ايطالي. راكم عارفين البنات ما شاء الله لي برودوي ديال برا كيكونوا احسن من المغرب. زوين البنات زوين، كيخرج ليا المعينات واعرين. وكنضيف تقريبا مره في ماشي بزاف، مره في الشهر، مره في شهر ونص. بعض المرات البنات راه كيبقى ليا حتى المره في شهرين. بالنسبه للملحه حتى هي البنات فيها 2 كيلو، كناخذها بشي 26 درهم، كتكون في مرجان، في اسواق السلام، في كارفور. بالنسبه للبرودوي الاخر البنات كنظن كيكون غير في مرجان، اما الملحه كتكون في مرجان وفي اسواق السلام في كارفور. فيها 2 كيلو، كل كيلو بوحدو في بلاستيكه. راه كنعمر البنات به وكيشيط ليا ما شاء الله الخير. راه كنعاود 2 كيلو كيطلع رخيص، هذا ارخص واحد البنات. وغزاله البنات، غزاله هاد الملحه كيف ما كتشوفوا، ودايره شي 26 درهم. بالنسبه لهذا اللي فيه 86 حبه، هذا البنات كناخذوه من عند اللي كيبيعوا مواد تنظيف. هذا ما ننصحكمش البنات، هاد فينيش غزال يعني من غيره ما ننصحكمش بشي حاجه اخرى. واخا صراحه كاين اللي شكر ليا البرودوي ديال بيم، ولكن البنات انا هذا الصراحه هو اللي كنستعمل باش كنغسل الاواني. غزال فينيش غير هو البنات كناخذو من عند اصحاب المواد التنظيف ب 95 درهم، راه فيه 86 حبه. راه كيبقى ليا البنات حتى 3 شهور 4 شهور عاد باش كيتسالى ليا. هنايا غنحاول نوريكم شحال كيعمر ليا القرعه، وتبارك الله كيشيط الخير البنات. خذوه يعني سكرينيوه وعقلوا، راه فيه 86 حبه. سيروا عند مواد تنظيف اللي كيبيعوا، المحلات اللي كيبيعوا داكشي ديال مواد تنظيف، ما تمشيوش للمرجان اولا اسواق السلام ولا هذا. البنات كنوريكم هنا باللي انا راني كنستعمل بحال فاش كيكون عندي الاواني ما كيكونوش مثلا ميدمين بزاف، راني كندير غير نص وحده. كنعاود ناكد الا ما كانوش عندي الاواني ميدمين، عندي غير الكيسان وداكشي يعني نقي، كندير البنات غير نص وحيده. الا كانوا عندي الماعن موسخين راني كندير وحده. بالنسبه للملحه راه ما كنديرهاش دائما، راه كندير تقريبا كيلو، يا اما كيدير ليا شهرين ونص 3 شهور على حسب نتوما وغساله اللي عندكم. شوفوا ليا يا البنات كيفاش كيعمر ليا القرعه. راه هذه القرعه ديال 5 دراهم ديال البلاستيك راها كبيره، هذوك الكبارين. شوفوا ليا يا البنات عمرات دكسات نيت، ومازال باقي ليا النصف ديالها في هذه، نص ديال هذه الكميه اللي انا عمرت بها باقي ليا في هذا الكرتونه. غادي نخزنها ان شاء الله حتى وكان يبغي يتسالى ليا الاخر، وعاد غادا نضيفها. كنتمنى البنات نكون فدتكم. وهنا بالنسبه اللي عندها فحال آلة الغسيل فحال ديالي بوش، هذه البنات منين كتشعلوا، هذا هو الزر منين كتشعلوا
من هنايا حيت واحد الاخت قالت لي حسنا ما كيخرجوش ليا الماعن، شاركي معايا اشنو كديري. هذا حبيبتي الزر منين كتشعل كتجي الفاصل اخر كتلقاو البنات هذه اللي كتحكموا بها. هذا بالنسبه كنوريكم الازرار. الفوقاني ديال الماء، اللي تحت منه دابا ديال التنشاف، التحتانيه ديال الملمع، الوسطانيه ديال الملح، وكذلك داك الروبيني فاش كيكون كيعمر الماء. انا اغلبيه البنات كنستعمل البروغرام ديال 50 درجه ديال ايكونومي، هو اللي كنستعمل، هذا هو اللي كنستعمل، اللي حاطه لكم يدي. وفاش كنبغي نسربي دغيا كنديرو وكنمشي ندير داك الزر الاخر باش كيدير ليا نصف المده. الا كنتو مثلا البنات بغيتو ديروا 55 وما بغيتوهاش تكمل كامله، كديروا الزر اللي فيه 1/2 كيدير لكم نصف المده. وبالنسبه لهاد البوطونه اللي فيها ستار راه كتكليكيو، هي اللي كتخدم لكم البنات الاله ديال الغسيل ديالكم، يعني الاخرى كتخدمها يعني من الاول، وهذيك البنات فاش كديروا البروغرام راه كتخدمها لكم من الوسط. وبالنسبه للبنات راه الملحه وداك الشيء فوا كيشعلوا لكم هذاك لي بوطون، راه يعني راه خاصكم تضيفوهم. يعني راه اي حاجه كتعلمك بها وبغيتكم البنات اي وحده تجمع الدمر وتجمع وتشريها، حيت فعلا كتنفع، فعلا غزاله، فعلا دراع اليمن. نبغيها لكل مرا وكل حبيبه، حيت آلة الغسيل في الدار ولات من الاولويات، وكت اش غنقول لكم، كتوفري واحد الوقت كبير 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 بزاف. وهنا حبيباتي نشارك معكم هاد بابي جينيك، ننصحكم بها البنات، داير 20 درهم، غزال، ماشي داك البابي اللي دغيا يعني كيتقاد عليكم. هذا واعر البنات، راه مدوبل كنوريكم دابا. كديروا واحد ما شاء الله، وانا راه ما نكذبش عليكم بنتي كتستهلكوا، يعني كتقطع بزاف، وراه كيبقى مده كبيره، فيه 6 ديال لي رولو ب 20 درهم. شوفوا البنات سكرينيو وجربوه وردوا عليا الخبر. فحال دابا انا البنات تقريبا كيدير ليا واحد الشهر، اقل من شهر، شي 20 يوم كذا و20 يوم، يعني ديك الست الوحيدات غزاله البنات. جربوه وردوا عليا الخبر. اللي كيستهلك بابي جينيك بزاف خديها حبيبتي، راه كيكون عند مواد نظيف، اللي كيبيعوا مواد نظيف راه كاين نفس السميه في لورانج. ان شاء الله فاش غناخذو عاوتاني مره اخرى داك لورانج ديالو راني غنشاركو معاكم، وراه ديجا البنات كنت شاركتو معاكم. هنايا البنات دزت واحد الاخت كانت قالت لي حسنا فين كديري داكشي ديال الدقيق وهذه، كنديرهم البنات في هاد العلبه، خيداها بشي 360 يعني 18 درهم من عند اللي كيبيعوا داك الاواني ديال البلاستيك. راه كتهز ليا البنات 5 كيلو. شوفوا شحال كتهز، قالت لي كتهز ليا 5 كيلو ديال الفينو. وعندي وحده اخرى فحالها باقي عندي الصراحه الفورس، داكشي علاش ما درتوش. حتى هي كتهز ليا 5 كيلو البنات، صراحه كتنفع. خذوا البنات هاد العلب رخاصين وكيهزوا لكم يعني بكثره. الله يرحمنا البنات، والله الا عرفتي مشيت بغيت نتقدى كلشي تزاد، الزيت تزاد، الدقيق تزاد، الفينو تزاد، لي بات تزادوا. لا اله الا الله البنات، الله يرحمنا الله يرحمنا، حيت فعلا الدرويش ما بقى عنده فين يعيش. والله الا انا كنبزز الناس مساكن اللي صاليرهم على قد الحال، ولا اللي كيجيب غير القوت اليوم ديالو، اشنو غادي يدير؟ الله يرزقنا من حيث لا نحتسب، حيت فعلا هذا الوقت والله ما مشات لي الهضره، فعلا مشات لي الهضره. والبنات راني دايره هاد العلب حتى هما دايراهم، عندي تقريبا شي 3 الوحيدات اخرين كنحط فيهم هكا مثلا المايس، شامبينيون، الطون، هذاك الشيء مثلا، الطماطم المعلبه، الفلون، يعني داك الشيء اللي كيكون عندي غير زايد بكثره وكنحطهم في واحد البلاكار، كيبقاو هكا. فاش يعني كنبغي نتقدى اولا شي حاجه كنقلبهم، كنعرف اشنو كاين. ما وريتكمش كلشي، وريتكم غير اللي يعني اللي حليت دابا وصافي. هنا كانت تقريبا البنات ديك 4:30 ل5. بنتي الصراحه خليتها لعبات على خاطرها، راكم عارفين اليوم انا 4. خليوا وليداتكم يديروا اللي بغاو، يلعبوا يتفرجوا اي حاجه. ما يمكنش الاسبوع كامل وهما كيقراو وغادي نزيرها حتى نهار الاربعاء. خليتها لعبات على خاطرها حتى ملات وجات تفرج عاد. باش جيت كنحاول هكا نجمع لي جو ديالها، وغادا ندوز ان شاء الله ندير معكم البنات واحد الكابوتشينو، وغادا نصوب لبنتي الكريب
انا الصراحه اغلبيه الاربعه الا ما مشيتش عند ماما كندلع فيه بنتي، كندير ليها داك الشيء اللي بغات. اول حاجه بالنسبه للكابوتشينو راكم عارفين دابا داخله البرد وداخل الليالي وداخل، يعني كنحاولوا نديروا هكا شي مشروبات اللي كيكونوا دافين. انا كنحاول البنات نخلق جو في الشتاء، حيت انا من النوع اللي الشتاء سبحان الله كيجيني واحد الخمول. انا من محبين ديال الصيف كنكون فيه اكتيف اون فور. الشتاء كنكون فيه بحال لا ما نعاودش لكم، ما عرفتش كيفاش غنقول لكم، ولكن كنكون فيه ديك مهزومه. يعني البنات كنحاول ندير شي حاجه اللي غنخلق بها جو. بالنسبه للكابوتشينو غادي ديروا البنات نصف الكميه، يعني نفس الكميه اللي غديروا فيها السكر غديروا فيها القهوه السريعه الذوبان، غديروا فيها الماء بارد في الثلاجه. يعني الا درتو كاس القهوه غادا ديروا كاس ديال الماء اللي كتجبدوه من الثلاجه، غادا ديروا كاس ديال السنيده. صافي غادا تخلطوها البنات في المولينكس، كتبقاو تخلطوا فيها تقريبا 5 دقائق ولا 10 دقائق بدون توقف في الخلاط الكهربائي. كنعاود ناكد، كاس الا درتو كاس ديال الماء اللي بارد، ضروري خاصو يكون بارد نيت من الثلاجه، كديروا كاس ديال السنيده وكديروا كاس ديال القهوه سريعه الذوبان. انا هنا درت نص كاس، يعني نفس الكميه ديال الماء يكون ديال السنيده ويكون ديال القهوه سريعه الذوبان. هنايا البنات صراحه دزت نطيب في الكريب حيت شاركته معكم مرارا وتكرارا. هذا البنات صراحه صوبته وخزنت منه في الثلاجه. اللي مازال ما شافتش الفيديو انا حبيبتي غنخليه لكم في صندوق الوصف، هبطوا غنخلي لكم النمره بالنسبه اللي بغات تدخل الاوريفلام، غنخلي لكم الانستغرام اللي مازال ما جاتش عندي الانستغرام، وغادا نخلي لكم حبيباتي حتى المقادير ديال الكريب اولا الفيديو ديال الكريب. هنا كيف ما كتشوفوا خليت كنوريكم انني خليت الكميه باش غدا ان شاء الله نطيبها ليها الفطور اولا الكوتي. صراحه كينفعني البنات انا الكريب، كينفعني كيبقى ليا حتى 4 ايام في الثلاجه، كنبقى كل نهار نطيب منه ونحط ليها حتى كتسالى الكميه اولا كيبغي تسالى لاضات ديال الحليب. يعني الكميه ديال الكريب كنعتمد عليها على حساب لاضات ديال الحليب. هادشي اللي كاين البنات. دزت هنايا كندهن الكريب ديالي بالنوتيلا، عرفتي البنات كيجي بنين شهوه منه. قولي لي حسنا طلعتي السكر طلعتي السكر هاد العشيه. بغيت نجاوب واحد الاخت كتبت لي ديك النهاريات كنت على وديت فاش كنت طيبت معكم البنات هذيك الفطيره اولا الكيك في المقله، قالت لي واش دهنتيها ودرتي انك ما دهنتيهاش. شوفوا البنات اقسم بالله العلي العظيم وكنحلف وكنعرف اش كنقول، انا الوصفه الا ما كنتش مجرباها ما غنحطهاش لكم، ولنفترض حتى لا جربتها وما صدقاتش ليا ما غنحطهاش لكم. واي وصفه كنحطها لكم كنقولها لكم كيف ما هي. الا بنت لك حبيبتي زربت الفيديو راني زربته باش ما يجيش طويل. هادشي اللي غنقول لكم البنات. بعد ما سال الكريب طيبته داكشي كندير واحد المعلقه ديال هاد الكابوتشينو اللي صايبت، وزدت عليها البنات الحليب دافي. نتوما يمكن لكم ديروا الحليب بارد اللي بغيتو البنات، وزينتو انا بهاد الكريمه. بالنسبه للطريقه ديال الاحتفاظ بهاد الكابوتشينو راه كيبقى البنات اسبوع في الثلاجه، تكون الثلاجه بارده. ولا بغيتو تخليوه اكثر واحد 15 يوم حتى ل 20 يوم كتخليها حبيبتي في المجمد ديالك، راه ما كيخسر ما حتى شي حاجه. كتولي تجبدي منه على حسب بغيتي نتيا القهوه ديالك قاصحه اولا خفيفه، كديري غير 3 المعالق ولا 2 معالق بلا سكر بلا والو، راه حنا دايرين فيها السكر وكلشي. كتضيفي الحليب اولا الماء صافي كتحركي وكتشربيها، راه كتجي بنينه. بالنسبه لهاد الصوص ديال الكريب اول مره جربتها وجات يا سلام. ان شاء الله في شي فيديو ماجي غادي نشارك معكم الطريقه ديال هاد الصوص، فعلا جات واعره. المهم البنات دزت هنايا بعد ما نعسات بنتي، غير دابا هادشي راه دابا نعسات بنتي، وكلتها هي عاد باش صوبت ليا انا وحطيت ليا البنات ودزت خلقت ليا واحد الجو. حيت انا راه كنعاود لكم انا من النوع اللي في الشتاء كان كيجيني واحد الخمول، يعني الا ما خلقتش ليا واحد الجو، ما شعلتش الشماع ولا ما شعلتش شي بولات ولا ما شعلت، الا ما خلقتش شي جو صافي كيجيني واحد الخمول، نقدر ما نوضش من الفراش، نبقى غير متكيه. نهايه الفيديو ما تنساونيش من لي لايك. الى فيديو قادم ان شاء الله.